إخواني أخواتي، سلام الله عليكم ورحمة الله عليه وبركاته. إخواني المتتبعين، قناة إيموبيلي تازي في واحد العرض جديد من مدينة حد السوالم ديال واحد الشقة اللي كتواجد في الطابق السفلي. بسم الله وتوكلنا على الله. l'entrée ديال الشقة هو هذا، راكب فيه باب ديال les sécurités ديال الحديد. المدخل ديال هاد الشقة هو هذا تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا، باب blindé ديال العود. هاد الشقة جات في ال rez-de-chaussée في الطابق السفلي، كتواجد بثلاثة البيوت، صالون وحمام والكويزينة équipée و la cour. ندخلوا la chambre الاول كيف ما كتشوفوا معنا تبارك الله. الشقة رائعة تبارك الله، مخدومة بالرخام الجليج كيف ما كتشوفوا معنا، شقة مليحة تبارك الله. هنا كنمشيو la chambre الثاني بالبلاكارات ديالو. هذا هو الصالون كيف ما كتشوفوا معنا تبارك الله، كله مخدوم بالرخام. الشقة جات في الطابق السفلي تبارك الله، ما شاء الله، اللهم بارك. هذا هو الصالون. كنمشيو للحمام. الحمام الرئيسي هو هذا، مسيباري بالجاج. شقة رائعة تبارك الله. هذه هي la cuisine، عندها ثلاثة ديال البيبان la cuisine، باب من المراح وباب من la cour وباب من بيت النعاس. ثلاثة ديال البيبان اللي كيدخلوا la cuisine تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا. la cuisine هي هذه. الشقة جات على الشارع، المرافق العمومية كلهم قريبة من هاد الشقة هذه تبارك الله. هذه هي la cuisine كيف ما كتشوفوا معنا، عندها باب في الدخلة وعندها باب من la cour وعندها باب اللي كيدخل لبيت النعاس والمرحاض للحمام تبارك الله. الخدمة ديالها متقونة على أساس السكنة ممتازة. هذا هو بيت النعاس تبارك الله. بيت النعاس هو هذا اللي جا متسع بالماريونات تاعو، بلاكارات. الشقة كلها مجلجة ما شاء الله، متسعة مهوية، جات على الشارع. هذا هو la cour، كندخلوا la cour وجا la cour مسقف تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا. مجلج كله. هنا عندنا واحد البلاكار تحت الدروج تبارك الله حتى هو مصلوح. خدمة ممتازة. الشقة قريبة للمرافق العمومية، جات على الشارع تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا. شقة ممتازة، بلاكار. الشقة مخدومة كلها بالرخام كيف ما كتشوفوا معنا. الشقة جات في الطابق السفلي، كتواجد بجوج بيوت، ثلاثة ديال البيوت وصالون وحمام وكويزينة و la cour، قريبة للمرافق العمومية. المرافق كلهم قريبه من هاد الشقة هادي. المساحة اللي عندنا في هاد الشقة 109 المتر مربع، 109 المتر مربع. الثمن ديالها 63 مليون قابله للتفاوض، 63 مليون قابله للتفاوض. اخواني اخواتي ما تنسوش تدعموا القناة وديما نجيبوا لكم الجديد من مدينة حد السوالم. السلام عليكم ورحمة الله وعليه وبركاته، اللهم يسر للجميع.